أدعو تنوير عبد الشاهد موضوعه إن العلم حاجة كل إنسان، وبعد ذلك يستعين سالم محمد الشاهد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. يا إخواني وأساتذتي الكرام المبجل، إني أريد أن ألقي أمامكم في هذه الحفلة السنوية المنعقدة في هذه القاعة كلمة حول موضوع العلم، فأرجو منكم الاستماع بكل شوق ورغبة. يا زملائي، إن العلم له شرف عظيم، إنه نور وبصيرة، إنه أساس الدين وعماده، إنه ركن متين يقوم عليه الصرع الإسلامي، إنه غذاء للعقل والنفس، إنه ينور القلوب ويهدي إلى الرشاد ويرشد إلى سواء السبيل، إنه يخرج الناس من الظلمات إلى النور. يا أحبائي، إن العلم هو الذي يمنع الإنسان عن الغواية والضلالة، يمنعه عن الشرك والكفر، يمنعه عن الشر والفساد، يمنعه عن الظلم والطغيان، يمنعه عن الرذائل والخصائص، يمنعه عن الجحود والنكران، يمنعه عن الحيوانية. يا أحبائي، إنه يدعو إلى الشرافة والكرامة، يدعو إلى الحب واللطف، يدعو إلى تهذيب العقول وتثقيف النفوس، إنه يدعو إلى الخير والرشد، يدعو إلى مكارم الأخلاق، يدعو إلى لين التبع ودماثته، إنه يدعو إلى مآثر الفعال ومفاخرها، يدعو إلى فعال المجد والكرم، إنه بحر زخار لا يشبع صاحبه ولا يروي ظمأه، منهومان لا يشبعان، منهوم المال ومنهوم العلم لا يحصل عليه إلا من احتمل المشاقة وتحمل المصائب، لا يدركه من يريده عفوا بلا تعب، ومن أراد العلا عفوا بلا تعب قضى ولم يقض من إدراكها وطرا، لا يدركه إلا من صفى نفسه وذكاها لأنه نور إلهي، كما أشار إليه الإمام الشافعي: شكوت إلى وقي سوى حفظي فأوصاني إلى ترك المعاصي، فإن العلم نور من إلهي ونور الله لا يعطى رئاسي، إنه لا يطلب بالأمان الفارغة والأحلام الكاذبة، لو كان العلم يدرك بالمنى لما كان في البرية جاهل. يا أصدقائي، إنه حاجة لكل عصر ومصر، أهميته تتضح واضحا دليلا، لذلك أن الله تبارك وتعالى أنزل الوحي الأول من كتابه الذي يشتمل على ذكر العلم، فيقول: اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق، وقال: إنما يخشى الله من عباده العلماء. هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ والذين أوتوا العلم درجات وما يعقلها إلا العالمون. وسرد نبينا وحبيبنا فضائله فقال: إن العلماء ورثة الأنبياء، إنهم ورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر، ومن سلك طريقا يطلب فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. وقال: لا حسد إلا في الاثنين، ورجل آتاه الله مالا فسلطه على حلقته في الحق، ورجل آتاه الله الحكمة فهو يقضي بها ويعلمها. وفضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب، وما إلى ذلك من الفضائل والدلائل التي تدل على أهميته وفضيلة. فيا إخواني، أكدوا عزمكم وارفعوا هممكم للحصول على العلم، واتركوا الكسل والبطالة. أخيرا، أدعو الله أن يوفقنا جميعا لحصول العلم النافع وأن نفهم أهميته، وصلى الله على نبينا وعلى آله وصحبه أجمعين، آمين.